فتقوى الله مع الله، من الله إلى الله، لا تنظر إلى الآخرين بل انظر إليهم أنهم نفسك. عندما يتألم صبعك في سوريا لأنه رجل واحد ولكن تشردت نفسه من نفسه، وعندما تعب مخك تعب اعرف ان في مشاكل في مصر، وعندما ترى ان رجليك بدات الاكسده تاكلها اعرف ان هي بدات بالعراق ووجد لنا لها بغله مقياس، وبدات العراق وسوريا ولبنان ومصر، وكل سنه وانتم طيبين لازم تطلع متسلمه كده اهو كما هو قائم الان، لانه مكتوب ولن نحظر هذا المكتوب بقانون علم البعث اللي بيشكل لهما قسطاس مبين ومعلوم، وهما القبل والبعد، الزوجين ونحن بينهم. نقشر بطاطا. يبقى من خلال هذه النواة القائمة على الفلك اللي هتحمل أول الأزواج إلى أن تعي أنها كلها فلك، وصاد اقرأ آية صاد وافهم معنى الصفات. هتعي أنا بقول إيه؟ صاد صيد، ونحن خير صيد ويسمى بالصيد الحر. صاد، وابقى ركز تعرف إن في أول حرف مضمون الآية كاملة، ولكن هيوضح لك بقانون صاد. والصفات تلاقي منظومة تعزف ديمومة، وعايزين شمسها تطلع من غربها تقوم واقفة كده. تعرف دي لو وقفت دي ذرة أنجبت 7 سماوات و7 أراضين، جاية من 7 سماوات و7 أراضين، كلاهما أنجب 7 سماوات و7 أراضين من نور. وإذا فيها مقياس ذرة واحدة ينهار هذا المثلث. وجد لنا العلم قسطاس حتى نعي إلى أين نحن ذاهبون، وماذا نفعل الآن بقانون الآن على أهلي وناسي، منهم اليهودي والمسيحي والكافر والمسلم، لأنه فرد واحد ويكمن بداخله كقلب فرد واحد هذه الديانات كافة. ولم ينقي رب العرش العظيم منها إنسان إلا أنبياؤه اللي نزل لهم الوحي اللي هينبئهم بما سينبئوه، والرسول اللي يشكل النواة للرسل اللي هيرسلوا لنا، حتى نعي المدد من هنا ومن هناك، إن هنا جد المغذي اللي هناك، وهناك وضع لك قسطاس. أين أنت من هذا القسطاس يا أبو فاس يا اللي مش عارف تفلح وسرطنت نفسك يا عم؟ لا، هو ده جزاتي إني أديك قفاي وأدور لك على حاجة تنفع تسرطني، أفوق على سرطنة وأبعث على ما أنا عليه، عالم مترتق مع سبك الإصرار والترصد القائم على جهل متعمد. هنبعث على ايه؟ مستني ايه؟ يقوم وقفها لك كده ويقول لك اهو. طب ما هو انت تخيلته، اعتبرها حصل، لان لو حصل اللي في بالك ده بتنهار المنظومه اللي بتشكل 3 سبعات لا تعي عنهم شيء، يشكلوا المثلث كامل، الظل اللي انت ساكنه، واذا انهار ذره فيه انهار كله على دماغنا، باللي فوق باللي تحت، وينشا غيره جديد مقياس كوني مش مستني. لا، هنا أشرق هذا المشرق بيوم يشكل لنا 1000 عام، به يوم بعام الشمس. ما هو 1000 عام مدار النجم، ويوم آخر الشمس عام، ويوم آخر القمر شهر، ويوم آخر قائم عليه الزوجين اللي اتنشأ منها الزوجين اللي هي أم هذه الأزواج الأرض 12 و 12 24. عشان تضرب مثلث سيدنا موسى في الأربعة نواة الأربعين تورث الذرة يديك 12. المثلث اللي احنا بنشرح فيها على الربابة، ولكن له نظام، وهذا النظام يشكل مفتاح لمنظومة
يبقى علمنا النشأة الماء والفلك ورفع وعمل. هنا النشأة أي الخليقة، البداية، النواة، العنصر اللي هيتخلق حتى يرى، اللي يشكل العين للرؤية، وهيتخلق من هذه المكونات حتى يتكلم بلسان حالها ويقول لك هذا مشرق يوم ب1000 عام مؤدي إلى يوم ب100,000. ما هي دي مشارق يا سيدي، زي ما بيجي لك مشارق كل يوم عن يوم بيش، واليوم ده فيه مليون مشرق. كل من هو أتى بمولود هذا مشرق، كل نملة ولا جابت مشرق، كل شيء فيه مشارق على مدار مثلث نواة الذرة لوقح الرياح، مع مراعاة وضع الديمومة بمقياس مثلث في نعش إبليس. ونحن في باطنه هنعدي منه ازاي؟ ما في غير هذا المثلث اللي هيكون لك رضيت أم أبيت مقياس. كانت تقول لي مثلث عدة هندسة، اتعلمت ايه يا عبيط؟ مش لازم اما تتعلم تفهم انت بتتعلم ايه، وهل العلم ده مفيد ولا هعلقه على الجدران وإذا في حالة إنه مش مفيد أنا أضيع وقت ليه مع البشر اللي به شر هياخد من عمر سنين، وأبدأ من جديد بعد السنين، ما أبدأ بدري مع الله، مني لله حتى أعي، معنى منك لله علشان أعلم صح. وبناء على العلم الصح ما حاجة تزعل. رقم 1 من نشأ النواة، الماء اللي شايله الفلك وخرمها الخير لبس جلباب الشر حتى يتمكن من المرور من بين التيران، حتى نعي كيفيه ونتدبر، واحط لك الشر في جلباب خير واعمل لك برضه حلنبوسه. اعرف انت بتعمل ايه قبل ما تعمل. اسال نفسك انا هعمل ده ليه؟ هل ابتغاء مرضات الله ولا ابتغاء مرضات الشيطان؟ وانت الراس اللي رقصت على السلم وفي النص، لا اللي فوق ولا اللي تحت. اظبط راسك واختار لك جماهير بقانون جماهيريه كفايه ترقص لها تحت، وراسك تحت عن علم سيراه أهل السماء إلى أن نصل إليهم بسلام، وسنصل بسلام غصب عن العفاريت والشياطين والجان اللي يشكلهم هوى أعلم من الله إنه وإنه لمسحوق بقانون ريت للصراصير. فاثنين، النفس اللي تشكل العنصر اللي هيستخرج من هذه النواة. ثلاثة، علشان يبني البيت حتى وإن أساءوا ليه، لأن فرض عليه البناء بقانون فرض علينا القائم على الجمع. الجميع جمع على سعادتك يا عم هلال وعلى من يسمع في الله من الله إلى الله، كما نبحث نحن ونتعاون على ما يسمى بر بعضنا، والتقوى نبني، مع العلم ان لا نحتاج منك شيء، ولكن ده لله، لان عندنا كل شيء هذا من فضله.
ولكن اللي مزعلني انت عليك انت، ما عندكش حاجه، مفلس حتى وان ملكت عرش السماوات والارضين هنا بدون علم، فانت مفلس لانك ستترك ما ملكت. وعندما تملك بين هذا وذاك برهة، أي مثلث لواقح رياح النية، وعندما تقصد بها الخير، شوف بقى دي هيربيها لك ازاي الجعزة دي في الشر. عندما نحولها بنيتك للخير، شوف هيعمل معاك ربنا هنا بمقياس ذرة قد ايه. بتبدأ من 11 مش من 3، لأنك بتبدأ من حيثما ربها لك الله سبحانه وتعالى 10 كاملة، ومن هذه النواة القائمة على 9.9 مشلول غير قادر على أنه ينفرد بشكل كده، ايده خلف خط البنطلوس وصدرك لفوس، غير قادر. ليه؟ أصل 9 عامل كده أهو، إنما 10 خلاص كده بتقول هتقول وهتقول، ويجيك هنا بعد ذلك القرآن حتى تعبر بالفاتحة، تفتح بالسبعة يا سابع. مشرق هيطلع هنا بالشكل اللي انت متخيله انهار، لكن هنا فيه مشرق له تدبر مؤدي إلى مشرق في مشارق، يبقى مشرقين هنا. اليوم أبو 1000 عام مدار النجم يشكل مشرق لمن يأتي بشكل رسول مرسل من قبل الله. امال انت جاي ازاي لوحدك؟ ابوك اللي جابك عن تريته طول قد كده، قصر قد كده. فهنا هنقول الحمد لله رب العالمين، لأنك عرفت هنا، استعذت بالله من الشيطان الرجيم اللي هو الزبر. عرفت إنه مدي أبوك وأنت غفرت 10 كاملة، وهذه ال10 لا يحق لأي إنسان يورثها غيرك، وكل إنسان ب10. وهو 9 شهور يبقى 19، كله في نفسه 19. يبقى هنا ورانا البناء، كيفية البناء. هل هو دي البناء؟ نعم، أعلم من الله أن لابد أن يكون هكذا البناء بمقياس وبمعادلة نسبية تشكل 9.9، لأنه محمي ما زال هذا الإنسان ولم ينتصب. هو شاطر في نصب حاجات كتير، نصب على الناس منظوم، ونصب حاجات تانية والله ملهاش أي لازمة إلا بتقوى الله، لأن كل شيء له أجر عظيم. بدل ما نستخدمه بقانون الشيطان نستخدمه بقانون الرحمن. جمعنا مثلث 3 الخط، و3 الحرام الدائرة المغلقة، و3 الخرم. أظن أزيدك، أصل أنت عارف الحدوتة بتاع ال3 أكوام الذهب اللي حطهم لك الفراعنة من علشان ما تاكلهمش وتشفط. ومع ذلك يا أخي مع جبروتك جيت عايز تك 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 تاخده كده تحوله عندك، لقيت إن مناخيره كلفتك تك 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 تك، مش هتعرف تمشي خطوتين بعد مناخيره كمل، لأنه أصابه بأنفلونزا بالهول، أصابته العدوى بأنفلونزا الطيور والخنازير. بقانون والله كفاية قسم واحد فقط. أن ما أقول قائم على مقياس مبين ومعلوم،
ويعلمه الله وأهل اللغة. خدنا مثلث 3 في 3 ادانا التسعة. نحن برضه ناقص إلا أن طلب أخوه هارون. هارون الكلم، وما أدراك ما هارون. وما بينه وبين قارون مقياس الذرة، ما أدراك بين الفاء والقاف. تجد الزوجين هنا قال لك جمعتهم عن علم، أصلهم ذرتين في دار الفناء. هنا هاء باور مقرر الشمس والقمر بحسبان. هارون مقياس الذرة اللي بينه وبين قارون أول الأزواج زوجين الرب. قاف القانون بينهما قانون الذرة القائم على زوجين. وجه الثالث يبدأ الواحد بتاعك يعيد اللي هيعديك من 9.9، وبعد ذلك تنتصب دخل في خط البنطلون، راسك فوق، شم هواء نقي، قائم على علم، فكك من الزلابيح. ودي التحية لله رب العرش العظيم بقانون وللأمر ورثت الخلفاء الراشدين. وخليفة يعني مستخلفه في العلم، راشد يعني اكتمل نواة علمه، مش لازم يعني معنى خليفة راشد الخلفاء الراشدين. وبعد العمرين وما أدراك، اقطع بقى العشار هتعطل بقى، أصل هنا مقاييس. كل ده في حركة معطلة لسه ما اتفتح له لوادي الزماميري يمشي ويعدي ده هنا. وجه واحد ما عجبوش وادي الزماميري قام مرتقي الرياح الى ان ياتي بقى اللي معاه المفتاح سيدنا محمد علشان الكل يعرض ويستلم. تجيبها لي كده تجيبها لي كده تجيبها لي كده تجيبها لي، ده انا اروق. ده احنا هنرقص دانس وديسكو على كيفك بس بالمسدس. هنرقص علم عن علم، وهنرقص دانس عن علم، وهنسرق برضه عن علم، ومش هنسرق عن علم، لأن كلاهما لهما قسطاس، والسرقة تشكل الحرام وما أدراك بالحرام، يبقى ده الحرام. وكلاهما آية، وكلاهما مصيبة أصابتنا لأننا أبناء الأزواج الآن إلى أن نفر بقانون فر كفاية. مثلث عرفته يا حبيبي؟ يبقى ده 3 9. الثلاثة بقى يا ابن التسعة عندما اكتملته اضربهم في 10 يديك 30 يوم. يعلم من الله سيدنا موسى ومن حوله المترقبون. ابدأ بالعنصر أخوه هارون، والشعبة الضالة اللي مش هيتحملوا 10 أيام، اللي هيفتنهم في خلال دي بقى بالذات، عشان تعرف أن الفتنة في هذا الرقم القائم على واحد بداخله 10، مش 9.9، 10 كاملة. هذه 10 ستنجب 9، وبعد ذلك 9 بقانون 19، لأن هذه 10 يملكها الجميع. كل ابن 9 يأتي يأخذ هذه 10 لأنها مش ملك أبوك،
ده ملك ربنا اداهولنا، واحنا نازلين بقانون فرض كفايه تسمى 10 حسنات مقياس. علشان تضحك كويس، ما انا عايزك تضحك قوي. ما هو الضحك عن علم متعه، الضحك عن جهل ضلال، ضحكه صفرة. خلي بالك من الالوان عشان تعدي الظل كويس، الى ان تعي انك الظل الظلول، وتبدا بمقياس ظلك اللي لم تعي عنه شيء، اللي يشكل ساعه. الصبح بيبقى على الميمنه خيال سعادتك، الظهر بيبقى في المنتصف ما تشوفلوش خيال، ليه؟ ده لمسك. العصر بيبدا يضرب شمال، هنا الساعه انت العداد شغال عليك وانت تشكل العقرب عم عقرب. فهنا العشرة المثلث بنضربه في العشرة. إذا ما شفناش المثلث بتاع ضرب الصخرة اللي فيها الدودة، والمثلث اللي حرام الدائرة المغلقة الرغيف، والخضر عليهم الصلاة والسلام. بناخد المثلث 3 في 10 ادينا 30 يوم عشان هيروح يرتقي الجبل. القبلة الأولى رقم 1. 2 هو فين؟ ده رقم 2. سنولينك قبلة ترضى. أصله عارف إن الحتة دي موقعها فين. هل هو كده يا رب؟ أيوه، هنا البداية، هنا بك بس في ليها مشوار حتى تعي مثلث الحرم اللي حرم فيه الدماء والسرقة. مصر، بيت المقدس، بكة. هذا المثلث يحجه 3 ديانات قائمة على 10 اللي هم 3 في 10 ب30 يوم. اليهودية، المسيحية، المسلمة، عشرات كاملة أهل العشار. عندما هذا المثلث يتفق بيتبقى اللي زدناهم 10. ايه دول يا رب؟ الضلالة، اصلهم هيضلوا في خلال 10 دول. علشان اللي هيضل ده منين؟ ما هو من اساس العشار. علشان تعي 40 يبقى تورث الذرة حتى لا تطمع فيها، اطمع فيها من خلال العمل. اكسيها نور على نور حتى تؤجر عليها هناك بمقياس نور على نور. اداك نور العلم، والنور والنار هنا مقياس لا ترونها عين اليقين.